هنايا أول شيء كنفيق الصباح كنحل السراجم كنفطر، يعني خصوصًا مع الحجر الصحي كنحاول نفطر يعني قبل الأولاد، كنوجد لهم الصباح يعني les devoirs ديالهم التمارين ديالهم، هنا كنت وجدت اللغة العربية، وأول شيء يعني باش كيهبطوا كندير الأذكار الصباح، يعني ضروري عندي هاد الخطوة أول شيء في الصباح، وأذكار المساء بالنسبة للمساء. فكنحاول أنني نعوّدهم على الذكر وعلى الدعاء، فيعني كنحاول أنني نعطيهم يعني كل واحد على حسب المستوى ديالو اللي عنده، لا ولدي ولا بنتي اللي في CE2 ولا بنتي الصغيرة اللي في la grande section، فمن بعد ما كيساليو كنحاولوا أننا نلعبوا واحد le jeu de société يعني مجموعين، après هما يختاروا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخيرين؟ ان شاء الله تكونوا في احسن حال يا رب العالمين، ويلقاكم الفيديو ديالي ان شاء الله وانتم دائما ضاحكين وفرحانين، رغم اننا رحنا في يعني غير في الدار وما كاينش خروج، وهذا يعني الحال شويه صعيب، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد، كل شيء يهون وكل شيء يدوز ان شاء الله بقدره الله سبحانه. هذا الفيديو بالفرح والسرور وبالخير ان شاء الله يدخل عليكم هذا سيدنا رمضان اللي جاي، وعواشر مبارك العالمين، جميع العالم بأسره يا رب العالمين، يرفع علينا رب العالمين هذا الوباء ان شاء الله، ونلقاكم بألف خير ان شاء الله في فيديوهات جايه، فان شاء الله نخليكم مع تفاصيل الفيديو. فهنا أول خطوة كنحاول أنني نطحن البصلة باش نوجد شرمولة، كنطحن بصلة مع لاسيبولات مع الربيع والثومة، كنديرها مع التوابل الباربيكيو، هنا كنت استعملت واحد التوابل خاصة بالباربيكيو، يعني هاد البصلة والثومة والربيع مطحونين كيعطيو واحد المذاق رائع روعة للحوم المشوية، فكنحاول انني نعتمدها في الباربيكيو ديالي. هنا كنت خديت لي كويس دو بولي وكنت ليله قبل درت لهم سيترون حمضتهم، يعني درت لهم الحامض والزعتر، ومن بعد الصباح غسلتهم واستقطرتهم وشرملتهم بشرموله هادي. De farine d'orge avec de l'eau. Je vais commencer avec ça d'abord, pétrir la pâte comme ça. Après, je vais rajouter la levure boulangère avec une demi-cuillère de sucre de canne. Et à la fin, je vais rajouter du sel. Je vais essayer aussi de rajouter un petit peu les graines avec tout ça. هنا عندي كيلو نتاع الفرينه كيف ما قلت لكم، هنا عندي هاد الدقيق الشاعر، عندي الماء، غادي نبداو بهاد المكونات هما الاولين، ومن بعد عاد غادي نزيدو السكر مع الخميره، عندي هنا معلقه كبيره نتاع الخميره الحلوى نتاع الخميره نتاع الخبز، ومعلقه نتاع السكر لو سكر دو كان، ما عرفتش كيفاش كنقولوا القصبي، ما عرفتش السكر القصبيه ولا بحال هكا، ومن بعد غادي نزيدو الملحه، وغادي نسيت ما حضرتش الحبوب، غادي نزيد شويه نتاع الحبوب. غادي نبدا هنا، غادي نزيد هاد الزرارع اللي عندي، هاد الحبوب، عندي هنايا زريعه الكتان والشيه وحب الرشاد، ما عرفتش حب الرشاد كيفاش كيقولوا له اون فرونسي، الوغ جي زريعه الكتان حتى هي ما كنعرفهاش كيفاش كيقولوا لها، كيفاش كيقولوا لها هاد الزريعه هادي، هادي لا هذاك الزنجلان. المهم حتى نشوف كي سميتهم وغادي نقولهم لكم، حيت انا ما عارفاش، جو سي با دو تو en français comment on dit les graines là, mais si vous avez des graines, si vous avez chia, si vous avez ce que vous voulez, vous pouvez la rajouter.
فوالا غادي نقرب لكم شويه الكاميرا هكذا. فوالا وهنا غادي نبدا ديريكتومون مع الماء، ما غندير لا ملحه لا والو، بحال الشكل تاع المسمن. غادي نبداو كنطحنوا فيه، غادي نخليه تعجن 5 مينوت 5 تاع الدقائق ونرجعوا. انا غادي نبروغراميه حيت عندي البروغرام وغنتلاقاو ان شاء الله. Je vais laisser pétrir 5 minutes que avec de l'eau et la farine et le mix de farine d'orge. Je vais laisser pétrir 5 minutes bien comme il faut et après on revient voir comment ça se passe. C'est parti. Non, راه قطعت الكاميرا حيت كان وقع لي مشكل افيك هاد كيفاش كيسميوهم هادو، كنت مقالباهم فغادي نشوف واش مازال ما قلبتهمش ولا لا. ايه لا سي بون. صافي هنا غادي ها هي تعجنات. غادي نخليها، راه مازال ما درتش الخميره والملحه، مازال ما درتهمش. انا نخليها هنا تخمر نص ساعه في هاد لا كوفيت كما كيقولوا لها كما هي في هاد العجانه، ونتلاقاو من بعد نص ساعه. غادي نديرو الخميره والسكر وغادي نزيدو من بعد ما غادي تعجن مزيان غنزيدو لها الملحه. Ici, comme j'ai dit, je vais laisser la pâte se reposer comme ça une demi-heure. J'ai pas encore utilisé la levure et le sel. Je vais la laisser une demi-heure et après, je vais rajouter la levure et après, je vais rajouter le sel. وهنا خليت الخميره ديال العجينه ديالي تخمر شويه، وهنايا خديت غير واحد 10 مينوت ولا 5 دقائق قبل ما نبدا في هذه العمليه الثانيه. خليتها درت شويه نتاع الماء في الخميره باش تتفاعل. وهنا غادي ندوز نخلطها في الروبو مع العجينه. فوالا وسي بارتي. عاوتاني غادي نخليها تضرب واحد تعجن واحد 5 دقائق. هنا الا شفتو هكا تلصق غنزيدو لها الفرينه، حيت الفرينه غنبقاو كنلعبوا بها بشويه بشويه. Voilà, pendant que j'ai laissé ma pâte se reposer 30 minutes, j'ai mis de la levure avec un petit peu d'eau pour que ça travaille un petit peu. Et je l'ai mise dans ma pâte et je vais laisser pétrir encore 5 minutes. Je ne vais pas rajouter encore le sel. ما غنزيدش الملحه من بعد. لا هنايا عاوتاني غادي نزيد الملحه من بعد ديك 5 دقائق. غادي نزيد الملحه. هنا الملحه كتخليها غادي تزيد تنفخ عاوتاني اكثر ونخليها تعجن واحد 2 à 3 minutes غير باش يدخل فيها داك الملحه. Là j'ai rajouté du sel. Je vais laisser le sel bien se pétrir avec la pâte pendant 2 minutes encore. المهم هنا راه العمليه سالات. العمليه زوينه عندي. العجين راه سالا. هنا راه باش نوريكم بلي انا كنستعمل كل مره الفرينه ماشي مشكل. هنا غادي نخليها فريمون، غادي غير نحيد منها هاد الاخر حيت ما خصهاش تكون كتلصق وما خصهاش تكون قاصحه. يعني الخبز نتاع هذا
نتاع الباغيت خاصو يكون خفيف. فوالا صافي، وغادي نخليها تخمر encore 30 دقيقه. Ici vous avez remarqué que je suis en train de rajouter à chaque fois de la farine, juste pour ramasser un petit peu la pâte. Voilà, juste pour qu'elle reste pas collante sur le côté. Voilà, et puis je vais saupoudrer un petit peu dessus et je vais la laisser se reposer 30 minutes. انا صغيره، انا قصيره والبوطاجي عالي عليا وكتجي ساهله. يلا صافي انا غادي نخليها تخمر. فوالا نخليها واحد نص ساعه ومن بعد غادي نقطعوهم ونخليو ونشوفوا كيفاش المراحل غيدوزوا. اختمرات معنا، ها هي غادي غير دابا نهبطها باش نخوي منها الهواء. ما تنساوش ترشوا سطح العمل بالفرينه وناري شحال ثقيل هذا نتاع المخبازه. فوالا هنا غنرشوا شويه هاد الخبيزه فوالا باش ما تبقاش تلصق لنا في اليد. وغنبدا كنقطع دي بوتي morceaux. Voilà. فوالا هنايا غنخليوهم في هاد البلاصه هنا. انا درت كميه كبيره. وغادي نبقى نجيب بالوحده ونشكلوها على الطول هكذا. فوالا ونحربلوها هنا. ما نديروش بزاف الفرينه باش ما تجيش قاصحه العجينه. انا راه ما عنديش دوك لي تويل ولا كيفاش كيسميوهم بالعربيه نتاع صافي. وهنا غادي نديرو الباكيت ديالنا بهذا الشكل. بحال هكذا. ابخي منين نسالي غادي نشرطهم. غادي ندير معكم وحده اخرى، يعني الفرينه ما كنديروهاش لداخل حيت هنا باش غتبقى هكذا طريه باش تجي طويه، وعاوتاني طويه اخرى، يعني غير ما تكثروش الفرينه باش ما يجيش مدقص. فوالا وهنا غادي نجمعوهم هاد هكذا. وهنا في هاد الفرينه هادي غادي نروليو. انتم راه ساهله العمليه. ها هما راه درت معاكم هنا هادو وفرقوهم فريمون خصهم
ندخل لاطا ديالي بعد ما دهنتها بالحليب ودرت عليها الفرينه بعد ما اختمر ليا الباكيت. ها هو هنا غادي ندخلها للفران، غادي نحسب لها 20 دقيقه، غندخلها من التحت ومن بعد ما طيب غنخرجوا الخبيزات من الفران. ها انا قدمتهم لكم بهذه الطريقه هذه، هانتوما شوفوا قطعته باش يبان لكم كيجي رائع، وداك الزرارع كيبانوا فيها هما لداخل، زعما ما تفرقيش بينه وبين الخبز نتاع برا، يعني كيجي مقرمل وهشيش. فوالا كيجي او ميم طون مقرمش، سخون باقي سخون باقي سخون يعني ها هو كله تبارك الله باقي سخون، ما قديتش نخرب فيه مي راه كيبان، يعني ان شاء الله كيكون خفيف بزاف. ما نقول لكمش كيفاش كيجي، جربوا وغتشوفوا ان شاء الله، وما تخليو لي تعاليقكم واش صدق معكم او لا. غير تبعوا الطريقه كيفاش درت لها، راه غادي يصدق معكم ان شاء الله، ما كاين حتى مشكل. اللي بغات تصييه ديروا بالفرينه عاديه ديروا فرينه عاديه. انا هنا دائما كندير ميلونج تاع بجوج تاع الفرينات، ودوك الزرارع اللي بغى يديرهم اللي ما بغاش ما يديرهمش. هنا راه كما قلت لكم راه زعما فريمون غادي يعجبكم، النتيجه تعجبكم بزاف. عليكم اش كيديروا برا في الجردة